الخبرة الباطنية مو كل واحد يملطخ ايديه بالدهن صار حداد، ما يصير. وكل واحد يعرف شلون يشغل الكوسرة ويقص البليته ويرتب، مو صدق هنا بليته وكوسرة شنو؟ هي زين، عنده خبرة بالحدادة زين، اكو هي. مو صحيح؟ هي شوف لأن يكون يعرفهن. على كل حال الله يرحم سيد هاشم الحداد، هذا كان ضام السالفة رحمة الله عليه. هذا الصانع مالته يقول أباوع يحط الحذوة مال الفرس بالكورة بالنار ويطلعها بيده. هاي شنو؟ قلت أنا خاف متوهم. يمد ايده من الكورة يطلع الحذوة مال الفرس حامية حمرة صايرة صفرة صفرة ماكو من النهر، وكاضها بيده وش يسويها يقول بمرتين ثلاثة. قلت هاي شنو هاي؟ قلت له سيد انت ما تحترق؟ قال ولك كشفتني، كضيت السالفة فهمتك لا تحكي. شوف يقول لك اطل الخبز شنو. على كل حال.